الناس وشبابنا بالذات في أمر الصلاة على ثلاثة أصناف. الصنف الأول صنف يا شيخ نايف صنف يحب الله عز وجل، شاب على طول إذا سمع الله أكبر الله أكبر أقبل على بيوت الله وأقبل على الصف الأول. هذا الصنف أخي في الله مدحه الله عز وجل في كتابه، قال جل وعلا: والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. أيضا هذا الصنف يا شيخ نايف، هذا الصنف أيضا يا شبابنا الله عز وجل مدحه أيضا في آيات أخرى. الله عز وجل قال في سورة المعارج: والذين هم على صلاتهم دائمون. يعني ايش دائمون؟ صلاة الفجر في المسجد، صلاة الظهر في المسجد، صلاة العصر في المسجد حتى ولو كان جاء من الدوام، صلاة المغرب في المسجد. وبعض شبابنا الله يرضى عنه في الدنيا والآخرة يجلس في بيوت الله حتى يؤذن، حتى ينتهي من صلاة العشاء، صلاة العشاء في المسجد. وأيضا أحبتي بالله هذا الصنف حافظ على الصلاة وأطاع الله سبحانه وتعالى واستجاب إلى نداء الله جل وعلا. هذا الصنف أيضا الله عز وجل مدحه في سورة المعارج، قال جل وعلا: والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. يا غالي إذا تبغى تكون من أهل الفلاح عليك بالصلاة، يا غالي إذا تبغى تكون من أهل الفردوس الأعلى عليك بالصلاة، يا غالي إذا أردت أن يثني الله عز وجل عليك بالصلاة، يا غالي إذا أردت أن يكرمك الله عليك بالصلاة، عليك بالصنف الأول.